Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toujours en continu concernant la trigonométrie, juste الثاني ديال الترونك كومان سيانتيفيك ولا تكنولوجيك. اللي ما شافش الفيديو اللي فات يمشي يشوفهم باش يقدر يستمر معنا. كنا في لي زينيكواسيون ديال الطونجونت. اذا نصاوبوا ان اكزومبل دو concernant les inéquations tangentes, les formes tangentes. اذا résoudre par exemple هضره نديروا مثال اللي هو كومبليكي شي شويه مقارنه مع داك اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي فاتت. اذا résoudre dans l'intervalle مثلا موان بي ناخذ الانترفال اللي هو واسع شويه كبير شي شويه موان بي 3 بي وي 3 بي فوالا مثال اللي هو هكا. اذا ريزودر دون الانترفال موان بي 3 بي مثلا ماشي ضروري 3 بي انا اختاريت الانترفال هو هذاك. اذا لينيكواسيون اذا شنو نختاروا في شنو غادي نختاروا في هذا. كنت باغي ندير مثال اللي ابسط. دابا انا كنكتب لا كيسيون فكرت في حاجه اخرى نزيد نعقد شي شويه لينيكواسيون فكرت. اذا شنو نقدروا نديروا نختار وي بلاتي اصغر من اوكي اوكي فوالا. اذا ناخذوا مثلا بحال هكا. اذا غاسين 3 طونجونت مثلا ديال 2x plus pi sur 6 ولا pi sur 4 plus 3 inférieur à 0. كنت في الاول غادي ندير واحد لينيكواسيون اللي هي ابسط شي شويه، ولكن ملي شفتها سي في المجال قلت نزيد نصعب شي شويه لينيكواسيون نعطي شي حاجه اللي هي مختلفه شي شويه على داكشي اللي كنت عوال ندير. اذا عندي هاد لينيكواسيون هادي اوكي نحاول نديروا لها لا سوليسيون ديالها في هاد الانترفال. اذا شنو غادي نمشيو نديروا بطبيعه الحال؟ اول شيء نمشي نقاد لينيكواسيون. اذا هاد لينيكواسيون ايكيفالون كوا اذا سي راسين 3 tangente 2x plus pi sur 4 inférieur à quoi? À moins 3 plus 3 ديت الجهه الاخرى ولات عندي moins 3. اذا ايكيفالون كوا نحيد هاد راسين 3 تولي moins 3 sur racine 3. اذا tangente de 2x plus pi sur 4 inférieur à quoi? À moins 3 sur racine 3. نضرب في المرافق. شوف هنا moins 3 قسمت على racine 3 قسمت على عدد بوزيتيف. الا قسمت على عدد بوزيتيف l'inégalité ما كتبدلش. moins 3 sur ولا par racine 3 par racine 3 قسمت على عدد بوزيتيف l'inégalité ما كتبدلش. autre exemple الا قسمت على عدد نيجاتيف l'inégalité كتبدل. اذا on fait attention صافي. اذا هنا شنو غادي نديرو نضربو في المرافق تولي عندي طونجونت ديال 2x plus pi sur 4 inférieur à quoi? نضرب في racine 3. اذا moins 3 racine 3 racine 3 racine 3 c'est 3. اذا 3 مع 3 مشات. اذا تولي عندي طونجونت 2x plus pi sur 4 inférieur à quoi? À moins racine 3. اختزلت 3 مع 3. اذا équivalent à quoi? Tangente de 2x plus pi sur 4 inférieur à quoi? Le moins نخلي le moins. Racine 3 هي شنو هي racine 3 في الجدول؟ هي tangente de quoi? Je pense tangente ديال pi على 3. نتاكد منها باش مابقاش غادي نمشي بالخطا. واش بي على 3 ولا بي على 6 وحده فيهم هي غادي تكون racine 3. اذا racine 3 اذا غادي تكون عندي racine 3 sur 2 1 sur 2 فوالا سي بي sur 3 بي sur 4 كاينه في الجدول في لا طابل تريغونوميتريك. اذا خاصني نحيد هذا الناقص هذا من هنا شنو نمشي ندير؟ شنو هي العلاقه اللي عندي؟ اذا طونجونت 2x plus pi sur 4 inférieur à باش ندخل هذا الموان شنو هي العلاقه اللي غادي نستعمل؟ نقدروا نستعملوا هذيك بي ناقص عندي طونجونت بي ناقص اكس شنو كتساوي؟ ولا الطونجون ديال ناقص اكس اذا الطونجون ديال ناقص عندي جوج علاقات. طونجون ديال ناقص اكس كتساوي ناقص طونجون ديال اكس اوكي. وعندي طونجون ديال بي ناقص اكس هي كتساوي ناقص طونجون ديال اكس.
رجع للعلاقات لي غولاسيون اللي كنا شفنا في التريغونومتري الجزء الاولاني. اذا كيفاش نحيد هذا الناقص؟ نستعمل العلاقه. كيفاش نحيد هذا الناقص اذا كانت لاصقه مع الطونجونت؟ ناقص طونجونت اكس كتساوي طونجونت ديال ناقص اكس ناقص طونجونت ديال بي على 3 كتساوي شنو؟ طونجونت ديال ناقص بي على 3. استعملت هذه راه هي هذه ناقص طونجونت اكس راه هي طونجونت ديال ناقص اكس. دابا ولات عندي طونجونت مع طونجونت صغر طونجونت اوكي ولات عندي هاد لينيكواسيون مشيت قاديتها ايكيفالون توصل لهاد ليكيفالونس هادي اللي هي ابسط طونجونت صغر من طونجونت. مزيان دابا عاد نبقى نقول نحل شنو؟ نحل المعادله. اذا on résout dans R l'équation. إذا l'équation هذه طونجون ديال تعال غادي ندير هذيك ليكواسيون هذيك تساوي زيرو ندير هذه طونجون ديال 2 اكس بحال طونجون ديال 2 اكس زائد تاع 4 كتساوي طونجون ديال ناقص بي على 3. إذا شنو هو الحل ديال هذه؟ الحل ديال هذه شنو؟ ملي كتكون عندي طونجون ديال شي حاجه شنو درت هنا؟ طونجون ديال شي حاجه كتساوي طونجون ديال ا. شنو كنا شفنا؟ هاد الحاجه هادي كتساوي ا زائد كابي بحيث كتنتمي الى زد. هذه العلاقه اللي كنا شفنا. حنا كنا شفنا طونجون ديال اكس تساوي طونجون ديال ا الوغ اكس تساوي ا زائد كابي. هذيك الا كانت تعني اكس الا كانت عندي طونجون ديال شي حاجه كتساوي طونجون ديال ا. اذا هذيك الحاجه كتساوي ا بحال حيدتي الطونجون مع الطونجون. اذا هذه الحاجه كتساوي ا ولكن زائد كابي بحيث كتنتمي الى زد. طبقا هنا. اذا شنو هي الحاجه هذه؟ 2x plus pi sur 4 alors 2x plus pi sur 4 كتقيس ناقص بي على 3 زائد كابي بحيث تنتمي الى زد. اوكي خرجت لي هكا. نخرج اكس بطبيعه الحال ما نخليش خاصني نخرج اكس هو المجهول. خرج اكس نجيب بي على 4 نجيبها الجهه الاخرى. اذا تولي عندي 2 اكس تقايس ناقص بي على 3 ناقص بي على 4 زائد كابي بحيث تنتمي الى زد. نضرب في 1 sur 2 باش نحيد 2. اذا 1 sur 2 نضربها في 2 اكس. اذا تقايس سهله غادي نضرب كلشي في 1 sur 2 ناقص بي على 3 ناقص بي على 4 زائد ك بي بحيث تنتمي الى زد. كلشي ضربته في 1 sur 2 كلشي. هذا كله نضربو في 1 sur 2 وهذا تا هو كله نضربو في 1 sur 2. شنو بقات لي هنا؟ 1 sur 2 في 2 اكس بقات اكس. اذا اكس تقايس هنا ناقص بي واحد ناقص بي جوج في 3 هي ناقص بي على 6 ناقص بي على 8 زائد كابي في 1 على 2 هي كابي على 2. كلشي كيتضرب في 1 على 2 كلشي. نجمع هادو بجوج. اذا اكس تقايس المقام 1 هو 24 6 في 4 ناقص بي في 4 هي ناقص 4 بي 8 في 3 هي باش عطاتني 24 ناقص بي في 3 هي ناقص 3 بي زائد كابي على 2 بحيث تنتمي الى زد. اذا فينالمون اكس تقايس ناقص 7 بي على 24 زائد كابي على 2 بحيث تنتمي الى زد. إذا حنا بقينا شوف الحل شوف الصعوبة ديال المتراجحة. الصعوبة فين تقادها المرحلة ديال فين تقاد المتراجحة تقادها. طرد الطونجونت صغر من طونجونت ولا طونجونت كبر من طونجونت صغر من طونجونت كتسمى المقارنة ما بين لي طونجونت. الصعوبة الثانية فين تحل المعادلة ماشي فاسيلمون باش كنبقاو نحل المعادلة عاد شنو نمشيو نديرو الحل فاش
نقدروا نقولوا هذا الحل في المجال، يعني التقدير كنعرفوا ليه. اذا on résout l'équation dans l'intervalle فينا نديروا الحل dans l'intervalle moins pi 3 pi. نحاولوا نلقاو الحل ديال المعادله. هاد المعادله نحلوها فاش في هذا المجال، نديروا التقدير كنقولوا ممكن يكون سهل. اذا هنا شنو غادي نديروا؟ اذا ناقص 7 بي على 24 زائد 4 بي حتى هو ما ساهلش، اذا خاصنا ننتبهوا فيه. اذا 3 بي وناقص بي، عندي هنا ناقص 7 بي على 24، اذا ندير زائد 7 بي على 24، اذا ناقص 7 بي على 24 زائد 4 بي على 2 زائد 7 بي على 24. كذلك هنا ندير ناقص بي زائد 7 بي على 24. كذلك هنا 3 بي زائد 7 بي على 24. إذا هذه مع اللي مشات بقى لنا 4 بي على 2 محصورة ما بين هنا 3 في 24 هي 72 زائد 7 هي 79 بي على 24. وهنا ناقص 24 زائد 7 هي ناقص 17 بي على 24. خاصني نتأكد باش ماشي يمشي خطأ. ناقص 24 زائد 7 هي ناقص 17، وهنا 72 زائد 7 هي 79. نختزل بي مع بي من الجميع، إذا تبقى لنا ك على 2 محصورة ما بين 79 على 24 وناقص 17 على 24. نضرب في جوج كلشي باش نخلي ك وسط. خاصني ك على 2 نضربها في 2. إذا ك على 2 في 2 ناقص 17 على 24 في 2 و 79 على 24 في 2. إذا شنو عطاتنا ك محصورة ما بين 79 على 12 اختزل 24 مع 2 وناقص 17 على 12 اختزلت 24 مع 2. إذا ك محصورة ما بين تقريبا 79 قسم على 12 5 12 هي 60 6 تعطيني 6 فاصلة. إذا 6.2 مثلا وناقص 17 على 12 اللي هي ناقص 1 فاصلة شحال؟ ناقص 1.5 ما وصلش ل 6. إذا عندي كم محصورة ما بين هاد جوج الأعداد، ما بين هادي وهادي. عطاني بزاف القيم، خديت المجال كبير غامرت. إذا نمسح شي شوية، نمسح اوكي، نمسح شوية هنا. خاصني نخلي شي حاجة اللي غادي تنفعني في الشرح. أنا بغينا شنو؟ بغينا أصغر ياك؟ نخلي هادي، نخلي غير هادي واخا ماشي مشكل. نمسح شي شوية، مسح اوكي يلا. فوالا نستمر من هنا. إذا شنو عطاتني؟ ألو كا محصورة ما بين تقريبا قلنا ناقص 1.5 كتبانا و 6.2. ياك ما خطأنا في والو. 17 على 12 هي 1.5، 79 على 12 هي 6.2. إذا كان عندي غادي تكون دايرة بحال هكا. إذا 0 1 2 3 4 5 6. إذا 6.2 تكون هنا، ناقص 1 ناقص 1.5 تكون هنا، ناقص 2. إذا شكون من الأعداد puisque K appartient à Z, alors K appartient ناقص 1 0 1 2 3 4 5 6. إذا هذا هو الحلول اللي عندي. شحال من حل كاين؟
1 2 3 4 5 6 7 8. وي 8 الحلول اللي كاينين. خديت مجال كبير شويه سي با غاف. اذا يلا نمشيو نشوفو حل بحل. اذا بوغ كا ايغال اشاك فوا نعوض في هذاك اللي درت ليه تقطير. اذا بوغ كا ايغال موان 1 اكس تقايس. اذا نعوض في ناقص 7 بي ناقص 7 بي على 24 زائد نعوض كاب موان زان. هنا فين كنعوض فهاد زائد ناقص 1 بي على 2 اللي كتقايس. إذا ناقص 7 بي على 24 ناقص بي على 2. إذا تقايس توحيد المقام مخصنيش نخطأ. ناقص بي على 2 صحيح. توحيد المقام مقام 1 و 24. إذا ناقص 7 بي تما نضرب في 12 2 في 12 24 بي في 12. إذا ناقص 12 بي ناقص 7 بي ناقص 12 بي اللي كتقايس اللي هي ناقص 19 بي على 24. الحل الأولاني بوغ كا إيكال 0 إكس تقايس نمشي نعوض ناقص 7 بي على 24 زائد نعوض تما بزيرو. إذا صفر بي على 2. إذا صفر بي على 2 مشات صديق. إذا تبقى لنا ناقص 7 بي على 24 صافي. إذا بوغ كا إيكال 1 إكس تقايس إذا ناقص 7 بي على 24 زائد وي نعوضو بواحد. إذا 1 بي على 2. إذا بحال بي 1 بي على بي. إذا المقام 1 هو 24 مقام 1 هو 24. إذا ناقص 7 بي نضرب 2 في 12 زائد 12 بي. إذا كتلقاي شحال ناقص 7 بي زائد 12 بي هي 5 بي على 24. اوكي إذا فوالا. إذا هذا الحل الثالث. شحال لقينا من حل؟ لقينا 8 ديال 8 الحلول 8 ديال القيم ديال كا 8 الحلول. 8 كتقسم على 2 ياك يعني بحال عندك 2 نقاط. هاد 2 نقاط غادي يكونوا كي دايرين يكونوا متقابلين بالنسبه لاو بالنسبه لوريجين او ياك بالنسبه لاو لوريجين. وكل نقطه غادي تكون عندها 4 ديال الحلول. غنشوف على حساب ماشي دائما. حتى الهضره ماشي دائما اون جينيرال. الحل الاولاني الحل الثاني الحل الثالث. دابا نمشيو نعوضو كا باش نعوضو كا بجوج سيت فوا. لا نمسح شي شويه شحال هنا نمشي نعوض كا بجوج. غنكتب بلورونج اسبيرو يبان. بوغ كا إيكال 2 إكس تقايس غنعوض. إذا هي ناقص 7 بي على 24 زائد وي ناقص 7 بي على 24 زائد نعوض كا باش جوج. إذا جوج بي على 2 فوالا. هنا جوج مع جوج مشات. إذا تقايس نشوف واش كيبان هاد لورونج. لا ما كيبانش. الطباشير البيض ما بقاش ليا. غنحاول نكمل. إذا بوغ كا إيكال 2 قلنا إكس تقايس ناقص 7 بي ناقص 7 بي على 24 زائد 2 بي على 2 تقايس. إذا هنا المقام موحد. المهم 2 مع 2 مشات وي سي بيان. إذا هي ناقص 7 بي على 24 زائد بي. إذا ملي كتقايس المقام موحد هو 24. إذا ناقص 7 بي في واحد هي ناقص 7 بي زائد 24 بي.
إذا 24 ناقص 7 بي اللي هي 17 بي على 24. pour k égale 3 x تقايس ناقص 7 بي على 24 زائد غنعوض ب3 هاد المرة، 3 بي على 2 غنعوض هنا ك نعوضها ب3 ناقص 7 بي على 24 زائد 3 في بي على 2 3 بي على 2 تقايس المقام 21. إذا ناقص 7 بي زائد هنا ناقص 7 بي جوج ضربتها فاش في 12 إذا 3 في 12 إذا هي 36. إذا تقايس ناقص 7 بي زائد 36 هي 29 بي على 24. فوالا دابا pour k égale 4 cette fois k égale 4 إذا x تقايس ناقص 7 بي زائد غنعوض ك ب4 كنعوضها ب4 إذا 4 بي على 2 تقايس نختزل هنا 4 مع 2 إذا تبقى لنا ناقص 7 بي على 24 زائد 2 بي. إذا تقايس مقام 21 إذا ناقص 7 بي زائد 2 في 24 هي 48 إذا 48 بي. إذا ملي كتقايس ناقص 7 بي زائد 48 بي اللي هي 41 إذا 41 بي على 24. تا أنا خديت المجال كبير جبتها في راسي لقيت بزاف ديال لي سوليسيون. إذا نتحو ديما كنعوضو في ناقص 7 بي على 24. صح هادشي كاع كان عليا نختار ليكزومبل يكون ساهل اكثر pour k égale ولكن سي با كراف حنا قربنا نساليو pour k égale 5 x تقايس ناقص 7 بي على 24 زائد نعوض ك ب5 بي على 2 تقايس المقام 21 ناقص 7 بي زائد 5 في 24 اللي هي 120 وي 120 5 في 120 إذا 120 بي. إذا ملي كتقايس فينالمون 120 ناقص 7 إذا هي 113 بي على 24. واو إذا pour k égale le dernier pour k égale 6 x تقايس ناقص 7 بي على 24 زائد غنعوض ب6 بي على 2 غنختزل 6 مع 2 إذا تبقى لنا ناقص 7 بي على 24 زائد 3 بي تحيد المقام ناقص 7 بي المقام 21 زائد 3 في 24 اللي هي 72 وي اللي تقايس وي تقايس شحال 72 ناقص 7 اللي هي 65 بي على 24. فوالا اوكي نتأكد درت خطأ شي خطأ علاش كنتأكد بانت لي هادي صغير من هادي تحيد المقام وي واخا ندير هنا 2 ضرب 12 36 مزيان هادي 4 ب2 تري بيان 48 صحيح. هنا جوج فاش خاصني نضربها نضربها في 12 باش تعطيني 24 حتى 5 خاصني نضربها في 12 هي 60 هنا 60 فين فوالا 60 ناقص 7 اللي هي وي 60 ناقص 7 اللي هي 53 هنا 65 صحيح هنا 41 صحيح سي بيان. هنا كذلك ما خطأتش وي 24 مزيان. فوالا إذا هما الحلول ديالي. إذا هادو هما الحلول إلا لقينا شحال من حل لقينا 8 الحلول 1 2 3 4 5 6 7 8 الحلول ديالي. هاد 8 الحلول غادي نديرو ليهم لومبلاسمون ديالهم اون بلاص لي سوليسيون. إذا درنا جمع أخرى
Donc on place les solutions sur le cercle trigonométrique. Et donc on place les solutions sur le cercle trigonométrique. إذن يلاه نديرو لومبلاسمون ديالهم في لو سيركل تريغونوميتريك، نمسح شي شويه هنا، نمسح هاد البلاصه هادي، اوكي، فوالا، نخلي لي سوليسيون باش يساعدوني، إذن فوالا. فوالا لي سوليسيون ديالها حنا خليناها، إذا أول سوليسيون هو ناقص 19 بي على 24، اوكي، ناقص 19 بي على 24، إذا هنا كي غادي نديرو؟ ملي غادي نرسمو إذا راه السيركل ديالي ها الطونجون، اوكي، هذا هو لاكس ديال الطونجون. كي كانت عندي هنا لي بوان، ناخذ أول بوان ناقص 19 بي على 24، ناقص 19 بي على 24، إذا بي غادي نقسمها على 24 وغادي ناقص 19 في المحل المعاكس، إذا كل وحدة غادي نقسمها باش نقسم بي على 24، كاينه تمرين عندي بي غادي نقسمها على بي نقسمها على 24 وناخذ 19 ضرب، اذا هي بيات في المحل المعاكس حتى عندي الناقص غنقسمها على 24، اذا كل طرف غنقسمو على 12، نقسمو على جوج في الاول على 12، الا قسمتو على جوج تولي واحد، ونقسم هذا ثاني على 6، نقسمو على جوج، وي سا بيان، نقسمو على جوج. ما كرهتش ناخذ الحلول مرتبين، شوف الحلول كي غادي نرتبهم، يلا فيت في ما فيها باس نرتبهم. اذا كاينه ناقص 19 بي على 24، شوف بالترتيب، انا كنأكد عليكم بالترتيب، اذا ناقص 19 بي على 24 ناقص 7 بي على 24، نقلهم بالترتيب، 5 بي على 24، 17 بي على 24، 29 بي على 24، 41 بي على 24، 41 ياك وصلنا ل 53، إذا 53 بي على 24، آخر واحد 65 بي على 24، كلشي فيه 24، كلشي فيه المقام 24. دابا نمسح مع راسي، نمسح ناخذ ليسباس، وندير السقف اللي هي كبيره، اشاك فوا نديرو بوز وناخذو لي نوت وناخذو الامور ديالنا كامله باش نقدروا نستمروا. اذا فوالا ناخذو الطباشير، شوفوا هاد الطباشير، اذا ناخذو دائره اللي هي كبيره، فوالا تقريبا. غنقسمو دابا قلنا بي، نقسمو على 24، نقسم هادي على 12، نقسمها بعدا على جوج، انا قسمتها على جوج ياك، نزيد نقسمها كذلك هادي على جوج، ونقسمها على 3، كل طرف نقسمو على 3، كل طرف نقسمو على 3، اذا تقريبا تما راه عندكم بيركار. اوكي فوالا، اذا نقسمو على جوج قلنا، ونزيد نقسم على جوج هنا، نقسم على جوج هنا، ونزيد نقسم كل طرف على 3، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، نفس الشيء هنا، نقسم هادي على 3، نقسم على جوج، كل طرف نقسم على 3،
تقريبا. اوكي تقريبا. اذا شنو ناخذ لنا؟ ناقص 19 بي على 24. اذا كنقسم على 24 ناخذ 19 نطرف. اذا 1 2 3 4 5. اذا هذه 12 13 14 15 16 17 18 19. اذا هذه شحال؟ ناقص 19 بي على شحال؟ على 24. صافي ناقص 19 بي على 24. دابا شتي هاد ناقص 19 بي على 24 غادي تكون كنظن نشوفوا عندها شي اوفسول غادي نكون نطيحوا فيه هي نيت. نشوفوا ناقص 7 بي على 24 فين جات. ناقص 7 بي على 24. اوكي ناقص 7 بي على 24. اذا بي نقسم على 24 ناخذ 7. اذا 1 2 3 4 5 6 7. اذا هذه هي شحال؟ هي ناقص 7 بي 24. ناخذوا 5 بي على 24. شوف دابا 5 بي على 24 غناخذوها في الجهه الاخرى. اذا شحال غادي تكون عندي؟ اذا نقسم كذلك هذه على، نحاولوا نقسموا هذه على 2. 5 بي على 24. اذا 1 2 3 4 5. اذا هذه 5 بي على 24. ويك ناخذوا هذه المره 17 بي على 24. اذا نزيدو نقسموا هذه هنا، نزيدو نقسم هذه على هكا. اذا 17 بي. اذا هي 12 13 14 15 16 17. اذا هذه 17 بي على 24. اوكي دابا حنا وصلنا دابا 17 بي على 24. دابا فين ناخذ 29 بي على 24. شوف الصف الخامس دابا 29 بي على 24. اذا هي بي قسمتي على 24 وتاخذ 29. اذا 12 24 طرف 25 26 27 28 29. هاي 29 بي على 24. هذه هي عاوتاني وصلنا لهاد النقطه هذه، ولكن عندها كاوفسور 29 بي. نديرو هنا 29 بي على 24. ولكن كان عندها في الاول كانت عندها هذه ولات عندها هذه 41 بي على 24. غادي تكون كنظن هذه هات هذه 12 24 36 بي دابا على 24. 37 38 39 40 41. هي 41 بي على 24. اذا غادي تكون عندي 41 بي على 24. هذه غادي تكون شكون؟ تكون 53. اذا كانت هذه 0 12 24 36 48 49 50 51 52 53. اذا هي 53 بي. اذا نكتبوها هنا، نديرها هنا. هذيك في الاول كانت عندها 5 بي على 24. دابا عندها 53 بي على 24. هذا هو الاولاني. عندنا هذا الثاني. جينا باش اخر واحد 65 بي على 24. غتكون هذه غادي تكون. اذا انت 0 12 24 36 48 60 61 62 63 64 65. اذا هذه 65 بي على 24. شتي كتلاحظوا الاولاني الثاني الثالث الرابع هذا طحت في هذا عاوتاني، طحت في هذا. اذا طحت في 4 النقاط. 4 النقاط كل نقطه عندها 2 افاصيل. متفقين؟ اذا فوالا. اذا حنا حصلنا على 4 ديال النقاط. اوكي اذا حنا دابا حد الان شنو درنا؟ طوال شي شويه بليكزومبل. حد الان شنو درنا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون فاش في ار، تما درناها في الانترفال ناقص بي 3 بي. ثم شنو درنا؟ ثم حلينا، ثم درنا لومبلاسمون ديال لي سوليسيون اللي لقينا ديال المعادله في الدائره. اوكي نقدروا نزيد اخر حاجه وغادي نكمل في لا فيديو بروشان. صافي نكملوا في لا فيديو بروشان باش ما يجينيش لا فيديو كبير. اول شيء، ثاني شيء باش ما تبقاش ليا. اوكي اذا يلا نديروا لومبلاسمون ديال لي بورن. اذا حطينا لي سوليسيون دابا نحطوا لي بورن ناقص بي. اذا ناقص بي فين جات؟ الا كانت هذه 0 اذا هذه شحال هي؟ ناقص بي ونبقى غادي حتى لياش
حتى ل 3 بي ناقص بي ونبقى غادي حتى ل 3 بي. اذا هي ناقص بي زيد عليها 4 دورات، حيت قلنا هاد النقاط هادو مالهم، هاد النقاط نهتم بهم، هاد النقاط هادو ماشي ضروري نهتم بهادوك النقاط. اوكي نحبس في هاد البلاصه هادي صافي، نجيب الطباشير صافي، نجيبو الطباشير حيت مبقاش عندي الطباشير وكنتمحنو مع الطباشير صافي. كنخدم بهذا اللي هو رقيق شي شويه، كنتعصبو مع الطباشير. اوكي اذا فوالا حتى الان باش نحبس لا فيديو حلينا المعادله. اول شيء حلينا المعادله، ثاني شيء حلينا في ار، ثاني شيء حليناها في المجال ناقص بي 3 بي، ثالث شيء درنا رومبلاسمون ديال لي سوليسيون، 8 ديال لي سوليسيون اللي لقينا حطيناهم في على الدائره. اذا حاولوا تستمروا في ليكزومبل، حاولوا مازال ما لقينا لونسومبل دو سوليسيون اس، اذا حاولوا ما بقاش بزاف، بقات شي حاجه قليله اللي مهمه حنا درناه. اذا بقات حاجه قليله، حاولوا ديروا افور، ديروا لا سوليسيون ديال تكون اس فين تكون مجموعه، حاولوا تلقاو لا طابل دو سين ولقاو مجموعه الحلول. فيديو بروشان الامور هذا غادي نكملوا لا سويت ديال ليكزومبل ديالنا. اذا بون شونس.